السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أكرمنا بالوقوف في هذا المكان، والابتسامة تزين الأجفان، ونبضات قلوبنا فرحا تعزف الألحان، والصلاة والسلام على من أنار قلوبنا بالعلم والإيمان، محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وعزيز كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أرأيت الرجل يعمل العمل من الخير ويحبه الناس أو يحمده الناس عليه؟ قال: تلك عاجل بشرى المؤمن. حصدت ثمار الجهد فيه صواعد، هم في بلاد الخير خير بناء، سلكوا طريق العلم أشرف مسلك، سارت عليه قوافل العظماء، وعلى منصات التخرج أقسموا ليواصلن مسيرة الإنماء، عنهم وقفت اليوم أنشد أحرفي رمزا لصدق محبة ووفاء. أصحاب المعالي والفضيلة، ضيوفنا الأكارم، أساتذة الأجلاء، كل باسمه ولقبه، الآباء والأمهات والإخوة والأخوات، نرحب بكم في هذا المكان، لأن تشريفكم حفلنا ومشاركتكم مناسبتنا هو مما يزيد سعادتنا. نحن طلاب الدفعة 38 من طلاب جامعة أبي بكر الإسلامية، وهي مؤسسة إسلامية منهجية علمية دعوية، أصلها ثابت وفروعها في الآفاق، الناشئة على أيد أمينة برئاسة الشيخ محمد ظفر الله رحمه الله، فصارت منارة نور العلم في أنحاء العالم. نرجو الله لها الحسن والدوام، وعليه التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أيها الحفل الكريم، إني لا أتشرف بهذا المقام أصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني وزملاء الخريجين الذين أفتخر بهم، وبكوني منهم أن أسمعكم حروف فرحتنا وألقي عليكم كلمة تخرجنا، فقد تتلعثم الكلمات وتتسابق الأحرف في وصف البهجة والسرور، ناهيك عن فخر الآباء وفرح الأمهات. أما رسائل الشكر فامتثالا لقول ربنا سبحانه وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فإن أولى وأول من نشكر ولا نشكر معه أحدا سواه هو الله سبحانه جل في علاه. ربنا لك الحمد، أنت أهل الثناء والمجد. ثم الرسالة الثانية لكل الأمهات والآباء، فأقول لنفسي وللخريجين: لنقرأ الشيب في رؤوس آبائنا، لنقرأ تجاعيد وجوه أمهاتنا، ثم نتبع ذلك قولا من ربنا: رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بارك الله في الغرس فأينع، سلمت أياديكم لنا أجمع، أطال الله أعماركم وزينها ببركم، ونرجو الله أن تسبق أسماؤكم أسماءنا في حشد من ملائكة الرحمن. أما الرسالة الثالثة فهي لمن كان صبرهم زاد الوصول، ومنهاجهم منهاج الأنبياء، وصدقهم كان صدق الوصال. فسبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى،
فنرفع أسمى آيات الشكر والتقدير إلى أساتذتنا الأجلاء، وعلى رأسهم مدير الجامعة ثم مدير التعليم والمشرف العام بجامعة أبي بكر الإسلامية، والراحل العظيم من كان لنا أبا وأما في هذه الفترة الطويلة الشيخ محمد عياض رحمه الله، أسكنه الله فسيح جنانه، وكل من ساهم في تعليمنا من الحاضرين والغائبين، فقد بذلتم في سبيل تعليمنا الكثير، والله لا يجازي بالكثير القليل، فجزاكم الله عنا كل خير. أيها الحضور الكرام، أما الرسالة الرابعة فهي وصيتي لنفسي ولإخواني وزملاء الخريجين. فاعلم يرعاك الله أن النعيم لا يدرك بالنعيم، وأن من آثر الراحة فاتته الراحة، وأنه بحسب ركوب الأهوال واحتمال المشاق تكون الفرحة واللذة. قال ابن القيم رحمه الله: من عرف قدر مطلوبه هان عليه ما يبذل فيه. فاغتنم فرصتك أيها الشاب الطالب، لأن الله قد مهد لك طريق العلم. قال ابن عباس رضي الله عنه: ما آتى الله عز وجل عبدا علما إلا شابا، والخير كله في الشباب. ثم تلا قوله جل في علا: قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. وقوله سبحانه: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وقوله تبارك وتعالى: وآتيناه الحكم صبيا. فاتخذ الله صاحبا ودع الناس كلهم جانبا. قال فضيل بن عياض رحمه الله: إلزم طريق الهدى ولا يضرك قلة السالكين، وإياك وطريق الضلالة ولا تغتر بكثرة الهالكين. مت بداء الهوى وإلا فخاطر، واترك الحي والعيون نواظر. لا تخف وحشة الطريق إذا جئت، وكن في خفارة الحب سائر. واصبر النفس ساعة عن سواهم، فإن لم تجب لصبر فصابر. وصم اليوم واجعل الفطر يوما فيه تلقى الحبيب بالبشر شاكر. وافتم النفس عن سواهم، فكل العيش بعد الفطام نحوك صائر. يا أخا اللب إنما السير عزم، ثم صبر مؤيد بالبصائر. يا لها من ثلاثة من ينلها، يرقى يوم المزيد فوق المنابر. وأخيرا اسمحوا لي أن أخاطبها بحديث محب لحبيبي: شكرا يا جامعتي، يا مكمن ولائي واعتزازي. سأبقى فخورا ما حييت بأني كنت طالبا في جامعة أبي بكر الإسلامية. وصل اللهم وسلم وبارك على خير البرية وعلى آله وأصحابه الأطهار وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.